من خلال آية وما تشاءون إلا أن يشاء الله، بمعنى أن مشيئتنا لتثبيت أنفسنا على الجادة الصحيحة، على الصراط المستقيم، وعدم الركون إلى الخطأ والزلات والخوض مع الخائضين، مشيئتنا الشخصية بذلك هي التي تقترن بمشيئة الله سبحانه بأن يثبتنا. يعني صلاتنا التي تنهانا عن الفحشاء والمنكر في مثل هذه الآيات تنطلق من رغبتنا الشخصية بأن نكون ثابتين على الطريق الصحيح، وهذا هو السبب أن يثبتنا الله سبحانه وتعالى.